نحي حطو ما كوتشي، نحي حطو ما كوتشي وخليه ما حسبش. نجيب اروح شوف طرطق الكراطن تاع هذا. هذه تاع كرتون كرتون برك، كرتون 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 دير تحت الطابله، كي تخلص زيد عاود فرغ، فهمتي؟ فرغ كرتون كرتون برك. voilà هذوك ديرهم لي اصابع، حطهم في الكرتون هي وخليهم. روح. بزاف بزاف اصابر، تحكم لك البلاصة. هذه كاينه صغيرة وكاينه كبيرة، نجيب بعضهم 10000 10000. ديرها هكذا شو تحكم لك البلاصة برك اصابر. هذه فرق فرق فرق، تحت هي شفت. حبس حبس حبس. بسم الله يا رب. هروا نحي لي تحت الطابله، نجيب نحي لي تحت الطابله، نحي لي تحت الطابله يا رجل. ها مدام 10000 طاجينه. صابر هذه الاخرى كيف يقولوا لها هذه، سميها لي وشري الشارع. هاي الشارع، الشارع تاع التيكي طاك هاي. بسم الله بسم الله يا ربي، بسم الله بسم الله يا فتاح يا رزاق يا ربي الاعمال عليك. الصبح صبح والنوار فتح، واللي يصلي على سيدنا محمد يربح. فتحه فتح، نحي لي كرتون شوف هذاك نحيه، وفرغ لي هذيك تاع القلب هذيك تاع الحطب هذيك، فرغها وسميها رقتها من ثم تشوف. هذيك ثانية يرحيا اليوم يرحيا. زيد خبي هذاك نحي شو منك. اختي كريمة اي حاجة راح تعجبك هنا في الخلوط هذه 10 فرنك، اي حاجة صابره. هذه العام فات قد بعناها هذه، روح شوف، روح معايا من تشوف. بعناها ب 15000. هاي توفرت الله يبارك. هز معايا شوف انا نجيب دقيقة مدام، هزي لي شوفي هزي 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 مدام شوفي، هزي هزي مدام هزي. بسم الله يا ربي. خريده زينة اليوم تعمروا. ها هذه بعناها خالتي ب 15000، ها راهم يبيعوا فيها جملة ب 12000، هذه جملة ب 12000، 10000 فرنك اليوم راهي ب 10000. ها هذه القطاره تاع البوراك هذه 10000 10000 10000. اي حاجة راح تعجبكم في الخلوطه هذه خاوتنا راهي ب 10000. المقص ب 10000. زيد واش مزال صابر ثما المقص في الراس ما تزيدش ولا هذا ما تزيدش، هذا ما تزيدش. هذه واش فيها؟ الموس ما فيهاش. الموس دوك الموس ما نقدرش نحطو الموس تما خالتي، ما نحطوش تما الموس. دوك الموس دوك نديروه من هي وحده. تربح تربح. اي هكذا من بعدهم يفرجها وحدهم الله يسهل. ها هبط وتفرغ على روحك مدام 10000 فرنك وتيدبري راسك. ها الله يسهل. هذو حطهم هي وخليهم اصابر بهم يحكموش البلاصة. هاي كاينه الصغيرة وكاينه الكبيرة. ها واش مزيانه صابر؟ العلاقة باكا صابر. صابر شوف دير لها هذه. فرغت لنا الاخر من ثم صاير. ها لا ما سمعت. هي هزي هزي مدام هذا هزي هزي. المهم 10000 فرنك خالتي، اي حاجة راح تعجبك هنا ب 10000. ايه اي حاجة اي حاجة. هذا وجديد شوفي، كاين هذا كاين هذا حجمه كبيرة، وكاين هذا وراه الطويل هذا. هذا ثاني ب 10000. ها هذه نفرقوها كلها من بعدها خفيف. وشني وهذيك اللي مازالت ما فرقنا والو صابر. سباتيل هذاك الاخر من هي منا من هي. روح هكذا بزاف خلاص، هكذا زيد شوية باك وصاي. نحي لي غير الموس باك ولتحت صابر الموس. نحيته زيدني الجراره، زيدني الجراره. هذه كاينه صابر، كاينه هذه فرغنا فرغنا صابر. زيدني الاخرى تاع الزيتون هذه، زيد تاع الزيتون صابر. مدام اي حاجة ب 10000 هاي منها، روحي منها وخيري. روحي مني فوق الطابله خالتي وخيري، كلش ب 10000. خاوتنا اقعدوا معنا ما عندكم وين تروحوا، كثروا لنا ال partage خاوتي. وصلوا على بكم يفرح بكم. دوك نزيد نروح لكم هنا نعطيكم ال solde تاع ال multi smart خاوتنا. عندنا بقاو لنا كيما نقولوها زوج حوايج، زوج حوايج كذا. دوك نعطيكم واش بقات لنا الحوايج تاع ال multi smart كامل راهي solde خاوتنا. هذه قدا كانت هذه يا صابر ال peignoir هذا قداه؟ 245 راه ولا ب 200000. هذا راه ولا ب 200 خاوتنا. كاينه حبه زوج ثلاث حبات. العجانه كاينه حبه زوج. هاي هنا خاوتي هذه كانت 1600 1400. هذه قدام نبيعوا فيها صابره صابره 535، اقلبها 480. بقات حبه يا اخي، هذه فيها ولا ما فيهاش؟ هم زوج حبات كاينين زوج. خاوتنا هذه ولات 480. العجانه كاينين زوج حبات خاوتي راهي ب 1400، ملي كنا نبيعوا فيها ب 1600 راهي ولات 1400. وعندنا هذه لهنا. هذه خاوتنا. العصاره تاع تشينا ملي كانت 165 راهي ب 155. الكمية ها واش قعد. وال respirateur خاوتنا، respirateur او قدام بعنا respirateur من قبل، لا راهم نحاو ال ticket. 805 875 ولا ب 800 الف خاوتي، 800. الكمية راهم كاينين خمس حبات، هذا ما كان. اللي حاب ي profiter l'occasion يجي مرحبا به، ما يندمش خلاص. اليوم راهي تخفيضات في ال Multismart خاوتي، وشني راهي quantité ما كانش. دوك نزيد نعقب لكم من هي الكوكوطه وليديا، الكوكوطه هذوما اللي قعدوا الكوكوطه. ال sept وين راهي؟ ال sept كاينه حبه خاوتنا، بقات حبه فريده، 355 ولا 305,000، سبع اطارات ب 305,000. نحي لها قلبها zéro لهنا. هذه اروح اللي تشوف منها، هذه قداه؟ 270، 270، اقلبها 200 و 240 الف، اقلبها 240 خاوتنا. كوكوطا trois، الكوكوطا trois اللي كاينه من ال quantité كاينه ست حبات، 6 7 8 9 10، كاين 10 حبات 240 الف، اسعار خيالية خاوتنا. كثروا لنا ال partage وطاقيونا اللي ما عندهمش الكوكوطا. قلبها 240. وهذه قداش السومه تاعها لهنا؟ هذه قلبها 200 و 275 الف، هذه قلبها 275 خاوتنا، خمس اطارات ب 275. ودوك نزيد نعقب لكم منين نشوف واش كاين في 200 سمار. دوك نزيد نعقب منين. خاوتنا العلاق هذا وكاين 10,000. ال fouet راهو كاين ب 10,000. الموس منه الله يبارك ب la quantité، هذا السومه تاعو راهو 10,000 فرنك. هذا ما كان. شنو موس ما تندموش عليه خلاص، موس ما تندموش عليه اطلاقا خاوتنا. واحد خالتي هاك، جيب لي الموس اخرى صابر، هات حولي الموس كيما راه ولا. دوك يعطيكم هذا دقيقة واحدة برك، دقيقة واحدة نكملوا لهم ال live. خاوتنا ما تخرجوش، قعدوا لي معايا في ال live خاطر راح نزيد نكمل نعطيكم منيه الاخرى. نكمل هذو فرغتهم الكراطب بكذا. خاوتي هذا اللي جبناه البارح خلاص في دقيقة والناس جاو يحوسوا عليه. هذا الحجم الكبير تاع 30,000، 30,000، هذا راهو affaire خاوتي 30,000. جبنا لكم هذو خاوتنا تاع l'importation. عنده ال numéro تاع اسلام صابر، عندك ال numéro تاع اسلام؟ شفت جيت راه عندهم، ما عندوش قولوا يعيط له. خاوتنا هذه الحطبه هذه تاع المكسرات تاع العرايس، كاينه هكذا شكل قلب وكاينه شكل هذه هكذا ورده. ها هاي الله يبارك بسم الله ما شاء الله. بعناها ب 25 ب 20، اليوم خاوتنا راهي زوج ب 35,000، زوج ب 35,000، اللي تدي ثلاثة ب 50 هكذا. زوج ب 35,000، 17,500، حجم كبير خاوتنا ماشي صغيرة هكذا. هذه راهي affaire والسومه تاعها باطل بلاش، السومه تاعها راهي affaire و bonne affaire. هذا ال plat الكبير خاوتنا قلنا لكم راهو 30,000 سيراميك خاوتي، جبنا منه البارح الله يبارك quantité كبيرة، جبنا استغفر الله البارح غير كريطينا برك وخلصنا في دقيقة. انا جيب عندك numéro تاع اسلام، عندك numéro تاع اسلام ولا ما عندك؟ اسلام زوكار عيط له، عيط له قول له ندير live. الطاجين خاوتنا كي العادة. عمي منير السلام عليكم. صباح الخير عم منير، ربي يحفظك. لاباس عم منير؟ بخير صحتك لاباس؟ ربي يعيشك عم منير. صباح النور عمو، لاباس الحمد لله عايش. قول لهم دير live دوك يعاودك، قول له دقيقة برك. خاوتنا الطاجين كي العادة والعوايد تاع الشركة، هذا رانا نجيبو منه ب la quantité كل يوم. ها الله يبارك ويخلص لنا. مضمون 100%. طاجين تاع الشركة خاوتي، السعر تاعو راهو في متناول الزواري خاوتي، السعر تاعو راهو في متناول خاوتنا الزواوله. السعر تاعو 38,000، ربي يبارك فيك عمي منير. 38,000 كاين تاع الكسرة وكاين تاع المطلوع، تاع المطلوع هاو كي داير الله يبارك. la quantité كي العادة خاوتنا راهي كاينه. زيد ال Silver Kitchen كي العادة والعوايد راهو حاضر خاوتي. ال blender خاوتنا، ال blender راهو متوفر بقوة. اروح تشوف انا خويله، قول له دقيقة برك، دقيقة برك، قول له نعيط دقيقة برك، قول له قال لك ريح ثم اروح تسالي تشوف جبد لي حبه دقيقة خريفات، قطع كرتون جبد لي حبه. Non non جبد لي هكذا. خاوتنا هذا راهو فيه deux tasses، فيه tasse كبير وفيه tasse كيما نقولوا يجي قدنا هكذا. هذا راهو فيه deux tasses، هذا راهو احسن كيما نقولوا blender راهو يدور في السوق خاوتي. هذا راهو احسن blender راهو يدور في السوق. السعر تاعو خاوتنا 490,000، اقل سعر في السوق خاوتي. هذا اقل سعر. ها يرحي كلش، هذا ما يرحيش غير الحديد برك، الحديد برك ما يرحيش. خاوتنا blender بسم الله ما شاء الله، قوة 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 الله يبارك. ال tasse تاعو deuxième هنا خاوتي، وفيه زوج طياسه. ها ال tasse تاعو الصغير فيه deux tasses راهو معروف، رانا كل يوم نعتشو فيه. عاود اقلب emballé ها فتح باه نجبد هذه هنا ونشوفوا واش كاين لهنا. هذه الثانية راهي solde، هذه. هذه ثاني راهي solde هذه. كاين الخويله كاين. هذيك خليها كيما راهي، ديرها في ال fourgon خليها خالي، ديرها في ال fourgon خليها. هاي كارطون ما عندناش وين نطرحوه هذاك الخويله، ما عندناش. ديروا في ال fourgon خليه. روح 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 بابا عزيزي روح. خاوتنا العزاز المغارف والله ما تسعى خالتي، كاينه غير الفرشيطه الخشينه برك بقات لنا حبتين من هنا. سامحني تشوفوني، سامحونا تشوفوا دقيقة نكملوا لهم ال multi smart. خليوني نكمل لهم ال multi smart نعطي لهم واش بقى فيها. الرحايه تاع القهوة خاوتي 230، هذه 230 نجيب اقلبها ب 190 الف. هذه خاوتنا هذه ب 190 الف. وعندنا هذه الموديل هذه 175، هذه ثاني بقات منها حبات. وعندنا وراه ال multi smart، هذا ال multi smart ولا 330 بعد ما كانت 380 الف، وهذا نحاولوا 40 الف déjà، نحاولوا déjà. هذا كان 490 440 خاوتنا. trois zones هذا فيه trois zones كيما نقولوها، فيه ال يخدم في كيما نقولوها، يخدم bras تخدمي به روبو تاع بصله وتاع طماطم وامورات، وتخدمي به fouet هكذا، فيه هكذا trois zones هاك فيه يجي هكذا كيما راه هكذا. هذا بعناه 490، فيه 1000 واط، هذا راه فيه 1000 واط. كاينين بقاو لنا ثلاث حبات فقط خاوتنا، ثلاث حبات فقط. ولا bras منا خاوتي ملي كان 380 فيه 1000 واط ثاني، ها راه تشوف فيه 1000 واط. ملي كان 380 الف راهو 333، بقاو ربع حبات فقط. هذه ال multi smart خاوتنا، ها واش تبقى فيها. هذه اللي كاينه هنا في الحانوت، اللي يحب ي profiter l'occasion ما يراطيش هكذا. مرحبا بكم خاوتي. زيد هذا قدام نبيعوا فيه 300 نجيب، هذا نجيب 300 300 خاوتنا. هذا نبيعوا فيه 300 تاع ال inox، هذا راه ولا 270 الف، 270 الف. مرحبا خاوتي. دوك شوية زيد تلحقنا سلعه خاوتنا. عندنا الطاحونه الكبيرة تاع 25 الف اللي جاو سقسيو عليها بزاف الناس، راهي كاينه. ها افتح لي الكلمة وشني هاني هنا. خلص صاي، ها خلصتها. شني هذه؟ خليها من بعد هذيك normal، خليها خلي لي كراط هذوك من بعد ويرحمها ربي مصولد هذيك. les sous-tasses جبتهم خاوتنا. هذا طبسي خاوتنا، هاو قد ما قاعد الحجم تاعو. هذا راه affaire، شريتو لكم affaire، راح نبيع لكم affaire direct. ها 6 ب 35 الف، 6 حبات ب 35 الف، او 6 ب 35 وليدي خاوتنا. باطل بلاش تاع مكسرات، تاع كاطو، تاع قلب اللاوز، تاع اي حاجة خاوتنا. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. شوفوا كي داير الله يبارك. ال batteur 200 قدام مكتوب 300 300 نحيلو 25 275. روح ماركيلو les prix. خاوتنا. شوفوا لي فيك الدار يتفرجوا فينا باك، راني ماني قاعد نشوف فيه والو. ال compteur راهو ما كانش اختي. هذا 6 ب 35 برك بنيتي، 6 ب 35. ها طباس الله يبارك كيما هكذا تاع الزيت 6 ب 35 الف. ال quantité خاوتنا راهي كاينه la quantité. الميمه 15000 15000. شوفوا لي في قد راهم يتفرجوا فيا برك. هذا ما كان. نعاود لكم خاوتنا الاسعار. بني هذو زوج ب 35، 17500 17500. هذا ما كان، هذا ما كان. كنا نبيعوا فيها ب 25 ب 20، راهي ب 17500. تدي ثلاثة مدام ب 50000، اللي تدي ثلاثة ب 50000. ال compteur راهو ما كانش في قد راهم يتفرجوا فيا العجايز. شوفونا ترى العجايز اللي راهم يتفرجوا فيا قداه. ما كانش دير توصيل، ما عندناش توصيل. التوصيل ولاش؟ خاوتنا. الكوكوطه الله يبارك خاوتنا، اسعار خيالية خاوتي. 240 305 275. multi smart باطل بلاش. نقصت كيما نقولوها من كل واحدة تقريبا 50000، من كل واحدة نقصنا لها 50000 هكذا. نحي لي multi smart من الحانوت صاي. نحي لي 6 ب 35، تباع بالسته فقط، بالسته فقط، 6 ب 35. خاوتنا نحي لي ال multi smart بالحانوت. ال multi smart في الحانوت ما نشوفوش. هذه كنا نبيعوا فيها 1600 ولا 1400، وهذه كانت 535 ولا 480 الف هكذا. راهم كاينين زوج حبات، زوج حبات فقط خاوتي، زوج حبات، زوج حبات. هذا ما كان. ال respirateur خاوتنا كنا نبيعوا فيها 875، راهي ب 800 الف هكذا. راهي اروح ركب هنا فتحه، ركب بابا عزيزي، ركب هذه ب 155 هكذا خاوتي. مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخير كامل متوفر خاوتنا، الخير كامل راكم تسيبوه هنا متوفر بسم الله ما شاء الله. الغرفيه وفنجان خاوتي، رانا عاودنا طرحنا لكم الغرفيه وفنجان اللي خلاص هذه خاوتي. صبره صبر فتحه. هذه سومه جديدة 175 6 6 175، وهذيك قدا كنا نبيعوا فيها 335 335 315 315 هكذا. 24 pièces خاوتنا ب 315 هكذا، فيها 6 فناجل وست غرفة مع les sous-tasses تاعهم. اسعار خيالية خاوتنا. مرحبا الناس والني. من بازر سكره، الله يبارك الله يبارك. 315 الف هكذا مع بعضنا 315. وهذه قدا قلنا فاتح قداه هذا 185 كنا نبيعوا فيها. قدا قلت لك هذه الصغيرة قلت 170 170. هاي روح دير لنا تيكيات ما نساوش يا خالي، دير لنا تيكيات ردك عليها المدني. ال bonbonnière خاوتنا تاع 65 رانا عاودنا وفرناكم quantité الله يبارك خاوتي، راهي عاودت توفرت ب la quantité، السعر تاعها راهي باطل بلاش 65000، حجم كبير الله يبارك بسم الله ما شاء الله. bonbonnière تاع حلوة خاوتنا حجم كبير ب 65000، راح يجيب الصرف يا قيله، راح يجيب الصرف. لميمه حطي لي هنا هذيك ال sachet، اروحي قدمي قدمي باش عليك، قدمي قدمي انا قدمي منا قدمي باش عليك من 115 خويا 115. مدام راني جاي راني جاي العجايز راني جاي راني جاي المدني راني جاي. تفضل خويا هاتي الحب. تحوسي شي نحطو في ال live، تحوسي تشوفوه في ال live. والله يبارك. روح وباه تشوفوا هذه مو بتشوفوا مو والله بتشوفوا مو ولا يضحك معاها يتفرج فيك يضحك معاها. دير لها هكذا زيد روح ليه دير لها هكذا. voilà كثروا لنا القلوبه خاوتنا، ما قريبهم باش يخرجوا لي les j'aime القلوبه، كثروا لي القلوبه على البراءة. ربي يحفظه ان شاء الله، ربي يحفظك بني ان شاء الله، ربي يحفظك وربي يرزق الجميع ان شاء الله، ربي يرزق الجميع ان شاء الله. الله يبارك خيرتك يا ربي، خيرتك يا ربي الله يبارك بسم الله ما شاء الله. روحي قدمي قدمي خالتي لو كيسلك عليك من هي، قدمي من هي كيف سلكي لهنا لميمه هنا بحانوت فريدة مدام. اروح منا خالي صابر، جبت الصرف ولا ما جبتش؟ الصرف جبت ولا ما جبتش؟